الطريق خاصنا نعرفوا لمن كنسمعوا، الناس خاصهم يعرفوا لمن كيسمعوا. Donc présentation راسك، تفضل خذ راحتك. طارق المليح، 47 سنه، متزوج، اب، و même temps الولد ديالي يلاه شد البكالوريا هذا العام، ولدي في عمره 18 عام، يعني انا قريب 48 عام. بديت الحياة ديالي ب la finance، à la base je suis ISCAïste. بديت ب la finance، خدمت في المالية والاعمال، في التسيير المالية والاعمال، ماشي في شي حاجة ديالي. ومن بعد كنت انا هو ال troisième personne في la finance عند ميديتال، اورانج ميديتال، واختاريت انني ندوز ال commercial، l'ingénierie d'affaires، ال commercial. كنت كنبيع tout ce qui est service اللي فيه les fibres، فيه les solutions، فيه les CRM. كتسمى ingénierie d'affaires، كنت ingénieur d'affaires، les solutions adaptées pour ال B2B. وفي ديك في حكم هذيك الخدمة هذيك كنت ساليتها بانني عند formateur ديال les nouveaux commerciaux، دوك الناس اللي كيدخلوا جداد des commerciaux، لان كنت كنبيع مزيان وعندي des best practices، وكانوا اللي كيدخلوا جداد كيقول لهم خصكم طريقه يفورميكم. واحد النهار شاءت الاقدار ان جات واحد l'équipe d'Orange، جات المغرب باش تفورمينا، وهذاك ال formateur اللي كان كيفورمي فينا وقت ما قال شي كلمة كيقول لنا واش عارفين هذه المعلومه؟ راك عارف الفرنسيين ديما كيشوف فينا بواحد انه فرنساوي وحنا ما فاهمين والو، حنا مستعمرة ولا حنا يمكن كنراعيو الابل، ولا حتى دوك اللي كيراعيو الابل راه انسان ولكن ما خصوش يحقرهم. واش عارفين المعلومه؟ كنقول انا عارفه. كيقول لي est-ce que tu le sais vraiment؟ نقول لي oui je le sais، est-ce que tu peux l'expliquer؟ كنشرح ليه، كيعطي مثال اخر، كنوض كنشرح ليه. كنت كنهتم بزاف لان تعلمت، خدمت مع les Américains وتعلمت واحد القضيه، تعلمت انك ما تعلمش تضيع وقتك وتهتم باي حاجة وتقرا اي حاجه. ملي خدمت انا في فايزر واحد 4 سنين الاولى، كانت هذيك هي ثاني التجربة ديالي، خدمت واحد 4 سنين مع les Américains، كانوا كيقول لك خاصك تكون intéressé باي حاجه، ما كاينش شي حاجة اللي تهرب لك. المهم السؤال الاول، السؤال الثاني، السؤال الثالث، طلعت ليه في صحته وقت ما قال شي حاجة وكلشي. في الاخر قال لي je sais pas pourquoi vous êtes là monsieur. قال لي زعما عندك ال niveau بانك تكون formateur، اشنو كدير في ingénieur d'affaires commercial؟ تما دارت لي طن في راسي انني يمكن j'ai raté la vocation ديالي، هذه الاولى. ولكن تلاقات مع واحد النقطة اخرى، ان ملي كنت في فايزر كانوا عطاوني واحد، كنا كنفسروا، حنا كنا ديك الساعة في la finance، باقي في la finance، كنا كنفسروا finance not financial، المالية للناس اللي ما كيديروش الماليه. وفي هذاك العام في 2003، انا كنهضر على واحد السنين مضت، راه بديت الحياة العملية ديالي في 2000، انا ماشي يلاه بديت. وعطاوني واحد الشهادة le meilleur facilitateur، باقي عندي لحد الساعه. Du monde، احسن واحد كيفسر المعلومة في العالم الفرنكوفوني، ماشي الانجليزي، لان كنا حنا كنت كنفسر les Africains و les Français. وهذيك تلاقات من بعد واحد 17 عام ديال الخدمه، تلاقات مع هذا غيقول لي انني انا خصك دوز la formation، دوز ال coaching. ديك الساعة باقي ما كاينش ال coaching، انا كنهضروا هادشي في 2003، 2013، 2014. 2015 بديت كنقول بحال هكا غاديه، وانا نقرر انني غنخرج من ال salariat، غنخرج من الوظيفة وغنمشي l'entrepreneuriat. ديك الساعة l'entrepreneuriat ما كانش بهذا الشكل دابا الشباب تبارك الله كلشي كيمشي l'entrepreneuriat، عاد كتبان شي حاجة سهله. ولكن ذاك الوقت كتقول شي واحد غتخرج l'entrepreneuriat، كان العائلة ديالك ولا صحابك كيقولوا جراو عليك، كيقولوا جراو عليك من الخدمه، ياك ما حصلوا عليك شي حاجه، ياك ما وقع شي حاجه. اسيدي انا ما وقع حتى حاجه، انا بغيت نخرج. كنت كنضحك معاهم كنقول لهم نعبر زيني، نشوف راسي شحال ساوي في ال marché. لان صراحة باش نكونوا واقعيين، كتبدا تفهم بزاف، كتبدا تعرف وتفهم بزاف، وديك الفهمه ديالك كديرونجي. واحد النهار كنت جالس مع واحد directeur، الله يذكرو بخير، زعما ما نذكروش بسوء، وبديت كنسولو على استراتيجي وعلى les pipes و les deadlines وكل شيء، لان معروف وكان هو deuxième ميديتال اورانج. كنت كنتغدى انا وياه، ملي بغينا نساليو الغدا بغيت نوض ويقول لي مسيو طارق s'il te plaît. بقيت واقف ويقول لي moi j'ai pas besoin des gens qui me demandent la stratégie. سمحوا لي كنهضر بالفرونسي، هادشي اللي قال لي. قال لي انا j'ai besoin de vendeurs، ما خلاك كنتي كتفهم سير فهم في داركم، زعما بالعربية قالها لي. بالعربية نيشان، بعيني قال لي زعما كنتي كتفهموا في كتفهمها كثيره، سير فهمها في الزنقه، ما تفهمش عليا انا. خرجت من تما قلت هذا راه قال لي خصني نمشي نقلب على راسي، صافي زعما عدتي فاهم وعايق وفاهم. قلت عنده الصح، زعما واخا هي قصحتني شويه، قصحت لي ديك الانا ديالي وانا راني كنبيع مزيان وانا قصحتني، mais قلت خصني نخرج، صافي الا كنت انا كنفهم اجي نخرج نعبر زيني. خرجت، كانت واحد المعاناه، الصراحة كانت واحد المعاناة خطيره، لان داكشي اللي كتخرج به، دوك الاحلام ولا الاوهام اللي كتخرج بهم، ان العائلة ديالك، ان صحابك غيخدموا معاك، ان ال clients اللي كانوا عندك غيخدموا معاك، كل شيء، كتعود اللي عيطتي ليه ما كيعقلش عليك، كتعيط ما كيجاوبكش، ولا جاوبك كيقول لك واخا واخا دابا نعيط لك السي طارق، عسى يكون هاني، دابا نعيط لك كلشي. فهمت من بعد، فهمت rapidement، فهمت من بعد واحد 15 يوم، 21 يوم، فهمت ان ما كانوش مصاحبين مع طارق المليح، كانوا مصاحبين مع داك la carte visite ديال طارق المليح، لان كنت كن faciliter لهم des choses، كن représenter واحد الشركة وعندي تليفونات فابور وعندي des gestes commerciaux وعندي بزاف الحوايج، واللي بغى يمشي للميغاراما هو ولادو تجيب لي les tickets فابور، كان un spectacle تدبر عليه، لان كانت عندي هذه الامكانيه، لان كنت في ال commercial، كانت هذه الامكانيه، اللي بغى un avantage كتجيبو ليه. اللي لقيتش طريق Orange carte visite وفيها كذا، وبديت كن naviguer في ال système. تفكرت اول حاجة خرجت بغيت نخدم في الصحافة صراحه، وبديت مع Télé-Maroc. الا كانوا الناس، شي ناس منكم كيتفرجوا في Télé-Maroc، انا من الاولين اللي بداو في Télé-Maroc مع رشيد نيني. كانت تجربه ممتعه. بديت parmi les premiers chroniqueurs ملي كانت ع Web TV، غتبدا ع Web TV شويه، كانت TV satellite، بديت معاهم. الساعة ما كاينش ال domaine ديال الميديا في المغرب، شوية الناس اللي داخلين ليه عارفين ان واحد ال domaine شوية في الشكل كثار من ال e-commerce، كثار من ال e-commerce، باش نكونوا واضحين شويه. عيطوا لي راديو مارس، كانوا بغاو يديروا des podcasts في ذاك الوقت، كنهضروا دابا في 2015 2016، ماشي 2023. دابا كلشي كيدير les podcasts، هما فكروا في ذاك الوقت. تلاقيت مع لينو باكولينو، تلاقيت مع هشام الخليفي، مع كاملين، عزيز داوود، لحد الساعة حنا باقيين صحاب، زعما ما كنقولش حاجة في العيب، ولكن les projets ما داوش. ومن تما بديت le coaching. بديت le coaching في الاول لانني انا كنت كنحب الرياضه، بديتو ب le coaching sportif. من بعد مشيت قريت في بلجيكا، قريت la naturopathie، اي حاجة عندها علاقة بالتغذيه. شوية شوية عرفت ان التغذية بوحدها بلا عقل بلا الدماغ ديالك ما غتخدمش. درت des diplômes de coaching mental et d'accompagnement، ودابا راني عندي certificat international de coaching international اللي نقدر نخدم في المغرب، في ميريكان. ال certificat بوحدها اللي قلت لك الثمن ديالها 5500 دولار اللي خصك تخلص باش تقرا. هاد ال certificat عندي هي la plus grande certificat ديال ال coaching ديال ICF، International Confederation Coaching Federation، ICF. ICF ماشي نوريها لكم الا بغيتو، زعما ما كاين تما نخبي والو. وعندي الدبلومه ديال الانجليز، ديال ديبلوم بوحدو هذا ديال الانجليز ديال ال coaching mental d'accompagnement، يعني نقدر نخدم هنا في قطر، في كندا، في ميريكان، certificat international. ودابا عندي un cabinet de coaching، عندي un cabinet de coaching في الولفه هنا في الدار البيضاء مع واحد l'associée ديالي، مع واحد الصديقة ديالي و associée، لمياء النادري، اللي كانت كتفرج فينا كنحييها، واحد السيدة عظيمة جدا. وكنخدم مع عبد الرزاق ومع خبيري هنا في البيرو عند عبد الرزاق هنا. ما عرفتش الا جيتي عندنا راه غتشوف، الا كنتي كتجي ديما. انا هنا مع عبد الرزاق والدراري، حسن الياسين العلوي هو معنا، هو اللي là في l'autre bureau، عبد الرزاق هو اللي هضرت معاه دابا. هذا ما كان، هذه هي الخبرة ديالي وهذا هو ال travail ديالي، كناكل الخبز من هذا الشيء، الحمد لله خدامين، ça va. تبارك الله تبارك الله، راه خبره تدرس، الخبرة اللي عندك راه تدرس اخويا طارق. راه 20 عام، راه كاين اللي يلاه كيتفرج فينا في عمره 20 عام، 20 عام ديال الخدمة derrière كاين. لا، 20 عام، 23 عام انا ديال الخدمه، راه في 2000 بديت الخدمه. يعني كاين دابا الشباب اللي معنا تبارك الله 23 عام في عمره، انا ملي هو تزاد انا ديك الساعة راه خدام وكنركب في الطوبيس وكنمشي للخدمة وكنجي، هو يلاه تزاد. Yes, got you، فهمتك، good good. خويا طارق، خاصك تخرج شي كتاب، كتفكر تكتب شي كتاب؟ ماشي انت الاول اللي كيقول، اقسم بالله ماشي انت الاول اللي كيقولها ليا، لان دوزت بزاف الحوايج من غير الماراطونات، من غير التغذيه، جريت 30 ماراطون في 30 مدينه. جريا، الناس كيجريو كيديروا 10 كيلومتر كيخرج نهار الحد، انا درت كازا خريبكا، كازا سيدي بوزيد، وكازا الرباط بالجري. ومشيت لبطولة العالم ودرت 21، تكلاست 21 في 100 كيلومتر، درت في 9 السوايع و3 دقائق، ال marathon des sables عده مرات. ولحد الساعة اللي متبعيني في انستغرام عارفيني كنتريني يوميا، malgré ما نقولش عندي l'âge كبير، ولكن malgré هاد l'âge انا باقي كنتريني يوميا، باقي كنتريني مزيان الحمد لله. وهاد القضية ديال الكتاب، شحال من واحد كيقول لي طارق خصك تخرج شي كتاب. دابا ChatGPT راه يقدر يعاوننا rapidement نخرجوا شي كتاب الا بغينا. Yes، لا لا، top top. راه normalement راه we need that. راه حنا محتاجين بحال هاد الناس هادو. عرفتي، normalement دابا كنشوفوا في ال US وكنشوفوا داكشي، كنشوفوا Grant Cardone، كنشوفوا هادشي كامل. Donc حنا خاصنا Grant Cardone في المغرب، وخاصنا هاد الناس هادو، وخاصنا في الدول العربيه. ان شاء الله، والله الا ان شاء الله. كانت اتصلت بي واحد الكاتبة في فرنسا، كانت تبعت شي live اللي درتو بالفرنسيه وكلشي، وقالت لي نعاونك باش تكتب كتاب، راه عندك قصص زوينين في الحياة ديالك، دوزتي حوايج زوينين، نكتب معاك شي كتاب. ولكن باقي ما كتبش. كل حاجة كتجي باجل. Okay، تحطو في ال programme وديرها، تحطو في ال programme. كاين، والله الا كاين في البرنامج، ان شاء الله كاين في البرنامج. غنديرو شي كتاب ولا بالتخصيص ندير شي كتاب. ماشي ما كنقولش باش تربح منه، لان راك عارف الكتوبه هنا في المغرب راه ما عندناش، زعما المغرب ديالنا على قد الحال، ماشي على قد الحال من ناحية المستوى الفكري او العقلي، ولكن حنا comme population راه قليلين، ماشي حنا امريكان ولا الصين ولا راه يلاه شي 37 مليون. غير مصر راه 110 المليون، غير مصر، يعني مصر 110 المليون. حنا دولة شوية صغيره، هذاك الشيء علاش يعني غنديروا باش ال partage وصافي، وحنا كنبارطاجيو دابا. Exactly. هذه هي المقدمه، انا جاوبتك. الله يحفظك، الله يحفظك. انا نبقى نتسنى الكتاب اخويا، نبقى نتسنى الكتاب. Avec grand plaisir. بقى تغولونسيني ديما، قولها لي باش تديها لي في بالي وانا معاك. صافي، كون هاني. Okay خويا، كما قلت لك هادشي زوين. انا تجربه واعره، تجربه اللي غندور كنخرجوا منها دابا بشوية بشويه، كل حاجة نخرجوها بشويه. كي دايرة العلاقة ديالك مع ال domaine ديال ال e-commerce سي طارق؟ كيفاش كتشوف ال domaine ديال ال e-commerce؟ انا je suis dedans، زعما باش نكونوا واضحين، مع هاد الاصدقاء اللي عندي ومع خبيري ومع حسن وحسن شيبسان، انا اتصال بي، رضا العوني، مصطفى الوردي، حسن الوردي، الدراري كاملين انا معاهم، جيهان. يعني كنعرف شوية ال domaine، كنفهم شوية في ال domaine وعارف شنو ال domaine شنو فيه. E-commerce، باش نكونوا واضحين، انا كيفاش كيبان لي ال e-commerce طارق، راه كيبان لي c'est un commerce زايد هذيك ال e ديال électronique، راه هو commerce. بغيتي تنجح في هذاك ال domaine، بالنسبة ليا غتكون بحال داك السيد اللي كيحل المحل ديالو. واش داك اللي كيحل المحل ديالو، حنا كاملين كبرنا في الدروبه وفي احياء وكذا، واش داك اللي كيحل المحل ديالو واحد النهار كيقول لك لا، ما غنحلش المحل اليوم، اليوم غنمشي للبحر وغنرتاح، ولا اليوم ما غنجيبش اليوم الخبز ولا ما غنجيبش الزبده؟ راه كيحل الشتاء، صيف، ليل، فين ما كنتي في العالم. انا شفت محلات في الجابون كيسميهم 7 11، محلات سميتهم 7 11، بمعنى كيحل من 7 الصباح ل 11 بالليل. 7 11 كيتسموا. كاين محلات في الجابون، الناس اللي غيكتب لهم الله يمشيو للجابون غيشوفوا ان واحد المحلات سميتهم 7 11. شنو هي 7 7 11؟ يعني كيحل من 7 الصباح ل 11 الليل، ويوميا يوميا. يعني انت اللي كدير ال e-commerce راه خدمة يوميه، راه يوميا خصك تخدم، يوميا خصك تقلب ال ads، يوميا خصك تقرا ال data، يوميا خصك تقلب على ال winning product. وداك ال winning product عنده واحد le cycle، راه ما غتمشيش معاك طول العمر، غتضرب معاك الشهر، شهرين، 3 شهور وغيزيد في حاله. خصك تدبر على produit واحد اخر، خصك تكون créatif. كما هذاك اللي يدير واحد المحل، خصو ديما يبريزونتي داكشي مزيان، النعناع يكون كان عنده نقي، الخبز مزيان، الزبدة ما قديماش، كيجيري le stock ديالو، كيجيري الكريدي ديالو، كيستثمر في داكشي اللي عنده. انت زايد على électronique، داك المتجر ديالك حاطو عند YouCan ولا عند Shopify ولا عند شي حاجة اللي غتكون من هنا قدام ان شاء الله قريبا على شاشاتكم، واش تكون شي حاجة جديدة في المغرب هنا حتى هي قريبه لهذا الشيء. يعني حنا غاديين هذاك الشيء اللي كنا كنطبقوه في التجارة التقليدية دابا كنطبقوه في التجارة اللي الكترونيكيه. غير هي كل حاجة بقوامها. غير انا اللي كنلوم بزاف الناس وبزاف الشباب ان ما باغيش يتعلم وبغى يتلونسا ويربح الفلوس. هذه المعادلة باقي ما طحناش عليها. هذه المعادلة باقي ما كاينش واحد زعما بلا ما تتعلم غتربح الفلوس. خاصك تتعلم، وهذا التعلم هذا عنده علاقة بالانضباط ديالك، ب la discipline ديالك. واش غتجلس واحد 2 سوايع في النهار باش تستافد، باش تتعلم؟ واش غتمشي تحضر الدورات؟ وهذوك الدورات، انا راه ما كنديرش حتى دوره في ال e-commerce باش نكونوا واضحين. هذوك الدورات غنمشي نختار واحد الناس اللي عندهم واحد. واحد la validation ديال الناس اللي دازوا من عندهم. دابا la formation، شي واحد كيدوز من عند شي واحد، الا كان مزيان المغربي راه غيقول لك راه مزيان، الا ما كانش مزيان راه غيفضحو يقول لك ما مزيانش. Yes, exact, yes. بحال دابا انا في ال coaching، لا جيتي درت معايا coaching، كون على يقين الا خلصتي لي الثمن ديالي ودرتي معايا coaching، الا قعدت تقولبت عليك ولا ما خدمتش معاك مزيان، راه غتقولها على الاقل واحد 30 واحد، غتقول لهم هذاك راه نصاب وراه ما فيدوش وراه كيبيع على البرد وراه على الغميق وراه كذا كذا، غتقولها، ما ترحمنيش. ولكن الا كنت مزيان ودزت، غتقولها جوج ولا ثلاثه. وغالب الاحيان ملي كيكون شي واحد مزيان مزيان كيعطي لاص كلشي، ما غتقولها لحتى واحد، غتخاف انهم يمشيو يتعلموا كلشي. ولكن ال marché كلشي كيتعرف في هذه البلاد الصغيرة والجميله، المملكة السعيدة ديالنا، كلشي كيتعرف. الناس اللي كيخدموا مزيان وكيعطيو اللاصق راه كاينين. اي واحد بغى يدخل ال e-commerce، عافاكم سيروا تعلموا، ما تجيش وتغامر بفلوسك، راه كتغنيو في ميطا، كدير boost ال ads وكلشي، كتعاونوا مارك زوكربيرغ باش يتريني ويدخل الفلوس. يعني سير تعلم. حنا في خبيري راه كاين عندنا الدراري اللي كيديروا les consultations، كيتعلموا ال media buying، يعلمك كيفاش دير ال ads، كيفاش واش تمشي لل COD خليج ولا تمشي l'Afrique. كاينين المعلومه، دابا عاد موجوده. Okay, good، مزيان. الرجاء نبقى معك في هذه النقطة ديال التعلم please. هذه النقطة ديال التعلم مهمة مهمة ديال بصح، وهي اللي خاصها ال focus هنايا. Normalement هاد القضية ديال الناس كيدخلوا دابا ال e-commerce باغيين غير يربحوا، normalement جات من ال marketing. كيفاش دار ال marketing ال e-commerce؟ Okay، ال marketing ديال ال e-commerce دار بهذه الطريقة هذه. دابا بزاف ديال الناس ملي كنجيو كنقولوا ال commerce، انت قلتي قبيلة انك خاصك تكون تاجر في العقل ديالك، خاصك تكون تاجر اللي عادي، كتعرف القواعد ديال التجارة وكتعرف هادشي. هذه اول حاجة اللي من البديهيات خاصها تكون عندك. هذا خاصك. الحاجة الثانية اللي واحد الحاجة مهمة هي ال marketing. Okay، هنا كنهضروا على ال e-commerce، كنهضروا على marketing. مثلا كنهضروا على les services الاخرين، راه كيديروا لك sourcing، كيديروا لك confirmation، كيديروا لك هذاك الشيء الاخر كامل، ولكن انت كتبقى لك واحد القضية خاصك تبيع. دابا الدراري كيجيو كيوحلوا والبنات هي في هذه القضية هذه، كيجي كيدخل ال e-commerce، كيمشي يشوف ديك الدورة اللي قلتي، كيمشي يشوفها في اليوتيوب ولا كيشوفها في شي حاجه، وكيجي كيطبق داكشي اللي كيشوفو، ولكن ما كيلقاش results، فهمتيني؟ يعني راه كيشوف ديك الدورة وكيجي كيطبقها، ولكن ما كيجيوش نتائج. هنا فين كاين الخلل في نظرك؟ علاش ما كيجيوش نتائج؟ ما كيجيوش النتائج لان لو كانت بهذه السهوله، باش نكونوا واضحين، لو كانت بهذه السهولة غتحضر دوره. انا لو كانت بهذه السهوله، انا الناس اللي كيتفرجوا فينا وكنشكرهم الحضور ديالهم، لو كانت بهذه السهوله، انا مستعد ندفع 100 مليون، ناخذ اربعة الدراري، 100 مليون، 25 مليون لواحد، نقول لهم انا غنفورميكم وغندير شركة وغتجلسوا عندي هنا وغنقابلكم، انا غن investir فيكم وغتجيبوا لي الرباح. لو كانت كون كنت ضامن الرباح. هذا باش نكونوا واضحين. كان كتاخذ les outils، كتاخذ les outils هذوك اللي كتعلم، كتاخذ les outils، ها هما خديتيهم، عرفتي ال ads، عرفتي كيفاش تقلب على ال winning product، عرفتي كيفاش تكونفيرمي، عرفتي شنو تقول شنو ما تقولش، كيفاش تحط سكريبت مقاد، كيفاش تمشي مع la société livraison، كيفاش تمشي تقلب على ال produit في درب عمر ولا في القيصريه ولا في بلاصتو وتنيغوسي ال prix، وكيفاش تصورو، كيفاش دير. ولكن راك في واحد السوق اللي فيه المنافسه، واحد السوق اللي فيه المنافسه، يعني واحد غيدير شي حاجة احسن منك بشوية غنمشيو عنده هو.